500 و600. هذا واحد اللي يوكل ولده، اللي قبل يوكل ولاده صغيرين، اللي يوكل ولاده صغيرين قاعد chômage شغل ما قده ويتسلف على خويا. عندك شوية ميل مرة مرضت وعندي باش نداوي ولدي، ما عنديش قريب الكايات تتسلف عليهم حار l'auto. اللي قبل يشري R 12 يشقى براسه يخلي الدم يسيل. R 12 60 70 هذه R 12 واش عندنا عندنا الشيري غير سمها كفي. نحكوا على par rapport المواطن. 60 وطلع 60 ولا R 12 60. ونشري R 12 ب 60. انا كون نقول ب 20 ما نديهاش، 20 باش نهدر. Matériel ركبت عليها من تحت. كل شيء طايب. ايوا 60 70 قول. قلت لك R 12 عندي 60 ولا عندي 40 وحمص نشري شيري نشري. R 12 الاشياء من تحت كاع علاش 60؟ واش انتم البارح غاليين غالي. انا البارح تفرجت لها، تفرجت مستفين الكحله والحمراء والبيضاء، الدمعة طاحت لي غير روحها. Neuf شحال طاوه؟ طاوه 90 شحال البيع؟ 100 تشريها انت 82 un neuf ب 100 ها وابصح تشريها ب 100. تراك تقول شيري باللي غالية نيشان ولا لا؟ و un neuf 82 ب 100 شا تشري؟ قول لي شا تشري؟ انت شتا matériel ماشي matériel؟ شفتها انت؟ انا عيان عيان انا نجيبو بيه طريق راهي تمشى الطريق. Matériel ما شاء الله، لا matériel ما شاء الله. انا كل حكا هذه يكون موت بحال عليا. شريت انا ب 120. اخي العزيز سمك الله يا اخي انت انا ما طولي ما junior، انا نخدم في بزرجه، ولكن هذيك l'auto mécanicien. انا كل الحق شيري، كل الحق شيري غير نركب فيها غير سيمانه ونقول محكم علي بالاعدام. بصح اسمعني، انا ب 100 120 مليون un neuf 82 شيري خير من ما شاء الله. Sachet كاع رايح من تحت، rangement كلش كاع رايح. ها نزيد ها يا ودي راني 7 سنين نزيد انا 80 مليون ونشري شيري، ما نشريش un neuf ب 120. نهضروا الصح، ها نهضروا الصح. خويا الله يحفظكم. Matériel تاع شيري كاع ما شافوش. انا matériel مليح الله يبارك. ما شاء الله. علاه نقدر نشري انا un neuf ب 120 ها 82؟ علاه ها نزيد 80 مليون نشري شيري؟ لا عندي انا نزيد 80 نشري شيري. علاه نشري un neuf 80 rangement طايع و mastic و peinture تاع مدخلينا 5 سنين. Peinture مدخلينا في ال four بال vernis تبان هاك ها un neuf و peinture d'origine وهم على بال بلي مدخلينا في ال four بنترينها. ها هو قال لك شيري كي والو.